السلام عليكم الإخوة الأخوات صحاب قناة إلكتروتيك نور، مرحبا بكم. اليوم غادي نشوفوا واحد الموضوع اللي موضوع طويل وموضوع مهم، وكل كيفسروا بالطريقة ديالو. أنا اليوم غادي نفسروا بالطريقة ديالي، ونتمنى تكون توصل للإخوان والأخوات. هذا الشرح اللي غادي نشرح إن شاء الله. هذا الموضوع اللي هو ديال لا كومبونساسيون دو لينيرجي رياكتيف. هاد لينيرجي رياكتيف كتستعمل في الميدان الصناعي، ولكن ما كنستافدوش منها. بحال بغينا نقولوا هي ضروريه ولكن لا استفاده منها. المهم كل شيء غادي نشوفوه ان شاء الله في هاد الفيديو. هاد لا كومبونساسيون دو لينيرجي رياكتيف تعويض ديال هاد الطاقه، غادي نسميها الطاقه الضائعه، لا استفاده منها. كيفاش غادي نعوضوها؟ Donc, la compensation de l'énergie réactive est un élément important pour réduire la facture d'énergie et améliorer la qualité du réseau électrique. إلا عوضنا هاد الطاقة الغير مستفاد منها، عوضناها، غادي نربحو في لا فاكتور دينيرجي، وغادي ناميليوريو لا كاليتي دو ريزو إلكتريك. كيفاش؟ غادي ندخلو للشرح وغادي نشوفو بعدا شي حويجات. كيل سون لي بويسونس إلكتريك؟ نعرفو بعدا لي بويسونس إلكتريك اشنا هما. هاد لي بويسونس إلكتريك مثلا غادي نشوفوهم دابا. عندنا واحد تيل ماشين، مثلا une machine électrique utilisant une alimentation électrique bien sûr. ماكينه ما غتخدمش بالمازوت ولا غتخدم بليسانس ولا. donc il faut un réseau électrique, il faut une alimentation électrique bien sûr pour alimenter cette machine. هاد لا ماشين غادي تكونسومي لينا 3 سورس دو بويسونس، هما اللي كاينه une puissance active notée P، وعندنا une puissance réactive notée Q، وعندنا une puissance apparente notée S. هادو هما بيت القصيد. هاد لي 3 بويسونس هادو هما اللي كنستعملوهم في هاد لا ماشين هادي. هادو هما لي بويسونس ابسوربي. دونك غادي نشوفو كل بويسونس على حده. نشوفو البويسونس اكتيف اللي كتاكسبريما اون كيلووات. كنقولوا باغ اكزومبل هاد لا ماشين عندها 50 كيلووات. شنو هي هاد ال 50 كيلووات؟ دونك هاد لا بويسونس اكتيف اللي كنميزيروها بلي كيلووات، كوم سون نون l'indique, la puissance active se transforme intégralement en puissance mécanique, travail et en chaleur perte. نشرح لكم الإخوان. هاد لا بويسونس اكتيف هي اللي كنستافدو منها. ملي كنقول موتور 1500 تور بار مينيت كنعطيه الضوء كيدور، هذاك الدوران ميكانيك هو لا بويسونس اكتيف. هادشي علاش قالوا كوم سون نون لانديك، اكتيف، حيويه. دونك هاد لا بويسونس حيويه، هي اللي كتدور لنا لي موتور، كتدور لنا لي زاربر. المهم كنستافدوا منها، كنعطي الموتور الضوء كيدور. دونك ملي كيدور راه غادي اونطريني ليا واحد لا شارج، غادي اونطريني ليا واحد الكوروا، غادي اونطريني ليا واحد نامبورت كوا. المهم غادي نستافد انا من داك الدوران ديال الموتور. بون داكور. دونك هادي لا بويسونس اكتيف. عندنا لا بويسونس رياكتيف، هادي هي اللي نايض عليها الصداع. هاد بويسونس رياكتيف هي الا جينا نشوفو من واحد الناحيه هي مهمه. انا غادي نكتب لا فراز و ميم طون غادي نشرح. La puissance réactive apparaît lorsque l'installation contient des récepteurs inductifs et des récepteurs capacitifs. Capacitifs بحال لي كوندونساتور، كنلقاو شي ماشين فيها لي بليزيور كوندونساتور par exemple ديال لي بلاك électroniques etc. Les alimentations des circuits magnétiques des machines électriques, moteurs, transformateurs, ballasts et fluorescents consomment de la puissance réactive. نشرح لكم الإخوان. غادي نشرح لكم جوج شروح بساط وغتفهموا هاد الانرجي رياكتيف. دابا عندنا واحد لوزين، هذاك لوزين
عنده واحد ترانسفورماتور موين طونسيون باس طونسيون بيان سور. فوالا هذيك الباس طونسيون فين غادي لواحد ترانسفورماتور، وهذاك الترانسفورماتور هو اللي غادي يعطينا لواحد ديجونكتور برينسيبال اللي كنسميو تي جي بي تي، والتي جي بي تي كيعطي لوزين. فوالا حتى لهنا فاهمين. دابا سيبوزون انا مانستالي هذاك الترانسفورماتور وغادي نوقف انا لا برودكسيون باغ اكزومبل، ولا غنوقف هذاك لوزين. يعني هذيك ليكسيتاسيون اللي داخله لهذاك الترانسفو، هذاك ضو داخل الترانسفو بيان سور سي دو لينيرجي، لانه داير لي واحد ليكسيتاسيون في هذاك الترانسفو، ولكن انا ما كنستافدش في هذيك اللحظه من هذيك الطاقه اللي داخله لي لهذاك الترانسفو. دونك هذيك الطاقه هي لا بويسونس رياكتيف، هي اللي كتكري لي واحد الشون مانيتيك باش انا فاش كنجي باغ اكزومبل غادي نخدم واحد الموتور كيدور. نرجع بكم للمثال الثاني، هذا بالنسبه للترانسفو. بالنسبه للمثال الثاني عندي واحد لو موتور، كنعرفوا حنا الموتور خاصو يتكري واحد الشون مانيتيك، وهذاك الشون مانيتيك هو اللي كيدور لي الروتور عاد كيزيد الموتور. هذاك الشون مانيتيك الاخوان، هذيك الانرجي رياكتيف هي اللي كتاكسيتي لي هذاك الموتور. فهمنا؟ دونك كتكري هذاك لو شون مانيتيك، ولكن انا واخا ما ندورش الموتور راه واصل الضو. فهمتوني شنو بغيت نقصد لكم؟ يعني ان موتور كي نا با دو شارج، راني عاطيه لاليمونطاسيون ولكن با دو شارج، واش غنستافد منه شي حاجه؟ ما غنستافد منه حتى حاجه. دونك هذيك سيتين بويسونس رياكتيف. دابا غادي نوصلوا، نتمنى تكونوا فهمتوا لو ستيل اللي درت به الاخوان. دابا وصلنا لا بويسونس ابارونت. شنو هي لا بويسونس ابارونت؟ لا بويسونس ابارونت هي لا سوم فيكتوريال ديال هاد لي دو بويسونس اللي هضرنا عليهم، هي لا سوم ديال بويسونس اكتيف اي لا بويسونس رياكتيف. هاد الشيء علاش ملي كنمشيو باغ اكزومبل عند داك اللي غادي يعطينا الموزع اللي غادي يعطينا الضوء لهذاك لاتولي، كيقول لنا شحال بغيتي في الترانسفو من كافيا، ما كيقولش لنا شحال من كيلووات. دونك ملي كيقول لنا شحال من كافيا راه غادي يبيع ليا لينيرجي رياكتيف وغادي يبيع ليا لينيرجي اكتيف بجوج. فاهمين الاخوان في المساله؟ دونك هذيك لينيرجي رياكتيف هي اللي كيبقى فيها المشكل، خاصنا باش غادي نعوضوا هذيك لينيرجي رياكتيف اللي ما كنستافدوش منها. دونك انا غادي لقيت واحد الشرح غادي ندوزو لكم دابا، ونتمنى الاخوان يفهموا مزيان هذه المساله اللي غادي نشرح لكم. وراه مازال كاينين دروس غادي نهضر فيهم ان شاء الله على الكوسفي، وغادي نزيدو نتعمقوا في هذا الموضوع لانه موضوع شيق بزاف، وإلا فهمتوه راه هو الالكتريسيتي. دونك المثل اللي غادي ندوز ليه كلكم كتعرفوا كوكا بيان سور، يعني بواسون غازوز. يعني فاش كنخوي في الكاس شنو كيوقع الاخوان؟ دونك هاني خويت هالكاس عمر هو هذا. دابا غادي نديرو التحليل لهاد الكاس بلي بويسونس وغادي نفهمو لو ستيل. دونك هاد الكاس الاخوان كيف ما كتشوفوا امامنا هنا كاين فيه واحد لا ليميت الفوق وواحد لا ليميت لتحت، وبيان سور اونطر هاد لا ليميت وهاد لا ليميت هو لو فوليم اون ابارونس، هذا هو الفوليم اللي كيبان لينا. داكور حتى هنا فاهمين؟ هاد الكاس غادي نحلوه، اشنو غادي نلقاو؟ غادي نلقاو واحد لابارتي اللي هو ليكيد اوتيليزابل، يعني غادي نشربوه، غادي يكون منعش، غادي يبرد ليا العطاش، غادي نستافد منه. ولكن هاد الكشكوشه اللي الفوق كما كنقولوا ليها، او هاد لي بول غازوز كوزون دي بالونمون في لانتيستان، يعني هادو غادي نقدر نقول ماشي مضرين، ولكن ما عندهم باش غادي ينفعوني، غادي غير يزيدوا يألموني، ينفخوا لي المصران ديالي. انا راه كنشرح للاخوان بهذه اللهجه هذه وبهذه الطريقه باش نوصل المعلومه. دونك دي بول غازوز كان دي بالونمون. دونك حتى هنا فاهمين؟ دابا هاد الليكيد اوتيليزابل اللي غادي نستافد منه انا وغادي ننتعش منه وغادي نبرد العطاش ديالي، هذا الا خديت واحد لو موتور
راه هو البويسونس اكتيف. وهاد لي الديبيل كوزون دي بالونمون هي البويسونس رياكتيف اللي غادي تاكسيتي ليا غير الشون مانيتيك ديال الموتور، ما غاديش تدور ليا الموتور. دونك هي ما غاديش تدور الموتور، غادي تاكسيتي ليا غير الشون مانيتيك، دونك ما مستافدينش منها حنا. ولكن الليكيد اوتيليزابل هو البويسونس اكتيف. دونك عقلوا لي بيل هما البويسونس رياكتيف، و الليكيد اللي غنستافد منه من هاد المسافه اللي هنا راه هو البويسونس اكتيف بالنسبه لواحد الموتور. الا شديت لا سوم ديال هاد لي دو بويسونس رياكتيف و بويسونس اكتيف غادي تعطيني البويسونس ابارونت. هي هاد لي بول قلنا هما لا بويسونس رياكتيف. الليكيد اوتيليزابل اللي غنتنفع منه هو البويسونس اكتيف، هو اللي غادي يدور ليا الروتور ديال الموتور. وهاد المسافه كلها يعني الليكيد اوتيليزابل ولي بول غازوز هما لا بويسونس ابارونت. دونك هاد المساله ديال الكاس كتبان ليا راه مفهومه الاخوان. دابا غادي ندوزو للتريونغل دي بويسونس. هاد لو تريونغل اللي يعني ما غاديش نقول كيبرزط، انما كيدوخ الاخوان واحد شويه. هو نورمالمون خاص الانسان يكون قاري ماتيماتيك واحد شويه باش كيعرف ديك التيورام دو بيثاغور، كيعرف لو كوتي ادجاسون لو كوتي اوبوزي، يعرف هاد المسائل هادي. ولكن انا غادي نحاول نبسط شويه باش الاخوان يفهموا. دابا عندنا هاد المسافه هادي قلنا لو ليكيد اوتيليزابل غادي ناخذوه هو هاد لوريزونطال هذا. لو كوتي ادجاسون غادي نديروه بي اون كيلووات هو لي ليكيد اوتيليزابل. هاد لي بول غازوز غادي نسميوهم هما لينيرجي رياكتيف كما شفنا من قبل، هما لي بول. ولا سوم اللي هي كتحتوي على الكاس كامل هي لا بويسونس ابارونت اون كافير. دونك هذا هو لو تريونغل دي بويسونس. الى عقلتو على التيورام دو بيثاغور كتقول لك ا كاري، الى خدينا هذا ا وهذا بي وهذا سي كتقول لنا سي كاري تيقال ا كاري بليس بي كاري. هذه فهمه بلا ما نرجعوا لهذا الموضوع ديال، انا غير بغيت نذكركم بخاصيه بيثاغور. دونك هذه لا سوم دي دو، هذه كناخذوها كي هي لينيرجي رياكتيف، هذه لينيرجي اكتيف. دابا غادي ندوزو للشرح، غادي ندوزو لكوسفي. كوسفي اللي هو بويسونس اكتيف سور بويسونس ابارونت. الا خدينا الاخوان هاد المسافه هذه هنا كيبان لكم هاد الكاس ما فيش هادوك لي بيل غازوز، يعني هذاك الكاس الا حطيناه في نظركم واحد المده ديال 10 دقائق هادوك لي بيل غازوز كيمشيو ما كيبقاوش، كيبقى عندنا غير لو ليكيد اوتيليزابل. دونك اذا غنتنفعوا من هاد الكاس كامل. هادوك لي بيل اللي غادي يدخلوا الجسم ديالنا غادي يديروا لنا مدار ما كاينينش. بون داكور. دونك هنا عندي بي وهنا عندي لينيرجي رياكتيف اللي هما لي بيل غازوز كي سون ديسباري مشاو، وعندي كتبقى عندي لا بويسونس ابارونت. نسيبوزي الاخوان عندي واحد لونغل هنايا، وهاد لونغل غنسميه في هاد لينيرجي رياكتيف ما بقاتش عندي ما كايناش. دونك هاد الاس غتولي قدها قد بي. دونك الكوسينيس غادي يولي كوسينيس عندنا يتيغال 1. وكنسمعوا واحد الخاصيه كتقول لك لورسكو لو كوسينيس في سابروش دو 1 سي ان تري بون فاكتور دو بويسونس. نشرح لكم الاخوه. دابا هاد الاس ملي غادي تجي عند البي هنايا هاد كي ما غتبقاش عندنا لينيرجي رياكتيف ديك الطاقه اللي خاصنا نعوضو. اذا حنا رابحين في هاد المساله هادي. هادشي علاش كنقولوا الكوسفي قد ما قرب من واحد راه مزيان على هاد القضيه باش نديباراساو من هاد لينيرجي رياكتيف. خاصها تمشي بحالها، ما عندنا ما نديرو بها. انا غادي ندوز دابا لواحد ليكزومبل. وهاد لينيرجي باش نديباراساو منها الكتريكمون كاينين دي ميثود. كاين عندنا لي كوندونساتور كنديروا لهم واحد لانكومبوراسيون في السيركوي الكتريك، هما اللي كيديروا لنا هاد الكومبونساسيون، هما اللي كيديروا لنا هاد التعويض هذا. غادي نشوفوا ندوزو دابا لواحد ليكزومبل
وغادي نفهموا المساله شويه مزيان. دونك عندنا واحد القاعده كتقول لنا ودي لا بويسونس ماكسيمال دي كوندونساتور، خصنا هاد القاعده هادي الا بغينا نلقاو لا بويسونس انستالي دي كوندونساتور، خصنا نلقاو تيغا لا بويسونس اكتيف كو ملتيبلي طونجونت في موان 0,4 est égal à P tangente phi moins P0,4. هاد P هي البويسونس اكتيف à la pointe de consommation. Tangente phi valeur moyen relevé. ملي كنقول لا بوينت دو كونسوماسيون يعني عندي واحد لوزين، هذاك لوزين خدامين لي ماشين كاملين، كنعبر لا طونجونت الا لقيتها 0,4 راه سي ان تري بون فاكتور دو بويسونس. دونك حنا كنشدو هذاك لونغل اللي كاين هذيك الساعه وكنقصوا من 0,4 وكنشوفوا الخارج. غادي نحاولوا نفهموا هذه المساله هذه. كيف ما قلت هنا عندي اس، هنا عندي كي، هنا عندي بي. هاد لونغل قد ما صغار مزيان، قد ما صغارت لا طونجونت في مزيان، وقد ما الكوسينيس في قرب الاه مزيان. هاد الكي كتصغار، يعني هاد لا فلاش كتجي لنا. Donc la puissance maximale des condensateurs à installer est donc égale la puissance réactive, ou la puissance réactive هي P fois tangente phi. هاد كي هي P فوها tangente phi. يعني قلت الاخوان يراجعوا شويه لي ماتيماتيك. Donc P fois tangente phi هي puissance réactive. Donc est égal à la puissance réactive consommée à la pointe. À la pointe هي ملي كيكونوا لي ماشين خدامين كاملين moins 0,4 fois la puissance active. Il y a puissance active fois 0,4. Donc, هذه هي la puissance maximale des condensateurs à installer. هي la puissance réactive consommée à la pointe moins 0,4 fois la puissance active. أنا غادي ندوز لواحد ديكزامبل وغتفهموا المسألة مزيان. دونك ليكزامبل اش كيقول لنا؟ كيقول لنا عندنا واحد لوزين، وسمحوا لي الاخوان يعني راه كنحاول نقصر بزاف، ولكن مع الشرح ديالي كنبغي نوصل المعلومه. الفيديو راه كيطول، كنقدر الظروف ديال الاخوان ديال الشارج ديال التليفون وهذا، ولكن الله غالب انا كنعيان مينيميزي. ولكن المهم عندنا واحد لوزين سوسكري ان كونترا دو بويسونس اس ايغال 84 كافي. دونك واحد لوزين، حنا دابا ملي كنحطوا واحد البوست دو ترانسفورماسيون كنحطوا واحد ترانسفورماتور، يعني كنقولوا راه داروا واحد البويسونس سوسكريت مثلا 84 كافيا. يعني واخا ترانسفورماتور واصل 250، ولكن انا في البويسونس سوسكريت اللي طالب من عند الدوله طالب من عندهم غير 84 كافيا. دونك غتقولوا لي علاش ما نطلبش مثلا 250 كافيا؟ يعني كيبقى داك الفرق. بحال دابا مثلا عندي انا ترانسفور ديال 100 كافيا ودير في البويسونس سوسكريت 84، يعني الا طلبت 100 وما غنكونسوميش انا هاد 84، طلبت 100 وما غنكونسوميش 100، كنخلص على هذيك البويسونس ابارونت، يعني داخله عندي في هذيك الانرجي رياكتيف، ما عندي ما ندير بها وكنخلص عليها. دونك شنو كندير؟ كنحاول نهبط لا بويسونس سوسكريت. واخا عندي في الترانسفور 100 كافيا، انا كنمشي ندير الكونطرا غير ب 84. هاد 84 باغي نحاول انا نقص منها باش ما نبقاش نخلص بزاف. اشنو غادي ندير؟ غادي انستالي دي كوندونساتور، خاصني طاقه ديال هاد لي كوندونساتور. دونك لا فالور موين ملي مشيت كنعبر باغ اكزومبل هاد 80 كافيا، يعني خدمت لي ماشين كاملين، مشيت عبرت الطونجونت في غولوفي لقيتها 0.75 ولقيت الكوسينيس في 0,8 à la pointe de consommation. La puissance atteinte est voisine de la puissance secrète. يعني هذيك الطاقه اللي عبرت انا ملي خديت هاد لي رولوفي لقيتها واحد ما واصلاش 84 كافيا. اذا علاش غنمشي ندير السوسكريبسيون نديرها على 84؟ نحاول انستالي دي كوندونساتور ونشوف فين غادي توصل عندي سميتو، وندير دوموند ونهبط لا بويسونس سوسكريت باش ما نبقاش نخلص على هذيك البويسونس رياكتيف اللي انا ما كنستافدش منه وكنخلص على لا فاكتور. Donc cette installation consomme donc la pointe une puissance active P et une puissance réactive Q, telle que la puissance active اللي هي S fois cosinus phi اللي هي 84 puissance souscrite fois 0,8 هي اللي عبرت.
شحال لقيت 67.2 كيلووات. هذه بويسونس اكتيف. البويسونس رياكتيف شحال لقيت بويسونس فوا طونجونت في هي 67 في 0.75 هي 50. هذه هي بويسونس رياكتيف. دابا غندوزو كيفاش غادي نزيدو pour obtenir une tangente phi ديال 0,4 il faut installer une puissance de condensateur اللي هي هذه اتيكال بي. هذيك لا لوا اللي شفنا قبل لي بي فوا طونجونت في موان 0,4 اللي هي 67.2 فوا 0,75 ديال طونجونت اللي لقيت موان 0,4 هي 23.50 كيلو فار. دونك لا بويسونس ديال هذوك لي كوندونساتور اللي غادي ندير خاصها تكون 23.50. ملي غادي ندير هاد 23.50 فين غادي نولي؟ عقلوا عليها مزيان الاخوان. دونك la valeur de tangente phi est relativement élevée à 0,75. Il est souhaitable de l'améliorer pour diminuer la puissance S. à souscrire. باش نهبط لهذيك 84 كافيا اللي طالبينهم في الاول خاصني او عبرت بان لا طونجونت في 0,75 خاصني نهبط انا 0,4. دونك اون effet on réduire la tangente phi à 0,4 cosinus phi 0,928 نقولوا حنا 0,9. il est possible de souscrire une puissance S' inférieure à S tel que باش غنلقى هاد الاس بريم اللي غنعاود نتقيد بها ندير بها الكونترا هي بي sur cosinus phi est égal à 67,2 sur 0,9 est égal à 72 kVA. إذا لو gain sur la puissance souscrite ولا هو 84 اللي كتقيدت بها في الأول موان 72 جديدة. دونك شحال ربحت؟ 12 كافيا. وهاد 12 كافيا كان داخلة عندي فيها لا بويسونس رياكتيف. دونك أنا نقصت من لا فاكتور بطريقة غير مباشرة ملي درت هاد لا ميثود هادي. دونك الاخوان ما نطولش عليكم بزاف لان باقي غادي نهضر على هذه الكومبونساسيون ديال لينيرجي رياكتيف. نتمنى الفيديو يكون عجبكم. تبارك الله عليكم. ما تنسوناش من الدعم ديالكم.